auscultation of the heart. احنا عندنا هذا اللون الغامق الاوتلاين مال الهارت، وعموما عندنا الجزء المدبب منه هو الابيكس، والجزء الواسع من عنده هو البيس، بما معناه يعني قاعدته، فهو بشكل مقلوب. الابيكس صاير متجه نحو الاسفل اللي هي الجهه المدببه، والبيس هي الجهه المتوسعه منه. تمام. فعندنا كل لون من هذه الالوان، السمائي او الوردي او البنفسجي او الاخضر، لما نخلي السماعه عليه هو يراوي يسمعنا المرمر او المشكله او صوت القلب في جزء معين من القلب. يعني لما نخلي الاستethoscope هنا راح يسمع جزء معين من القلب بشكل أوضح من الأصوات الأخرى، وهنا لما نخليه راح يسمع جزء من صوت القلب بشكل أوضح من باقي الأصوات. فبالنتيجة عندنا الأيورتيك اريا، منطقة الأيورتا اللي هي راح تصير هنا. طبعا وهذا الكلام منطقي لأن احنا نعرف الأيورتا اوكي، يعني هذا أذين بطين، اوكي شلون اسوي؟ يعني بما معناه مقسم القلب. اريد صورة اوكي هذه الصورة لطيفة، جزئيا لطيفة نفهمها. اوكي left ventricle هذا اللي هنا قلنا، وقلنا هذا الأيورتا. فإذا نلاحظ الأيورتا الجهة اللي متجه منها الدم اللي يذهب من خلال الأيورتا، يعني هذا الأيورتيك فالف وهذا الأيورتا نفسه، فراح يصعد بهالاتجاه، راح يذهب بهالاتجاه. فمن المنطقي أنه يكون سماعنا لصوت المشاكل بمنطقة الأيورتا هي بهذا الاتجاه مثل ما قلنا. تمام. فبالنسبة للأيورتا راح نسمع بسيستوليك مارمر اللي هي مال الأيورتيك ستينوسيس، وكذلك الفلو مارمر اللي هي تعتبر فيزيولوجيكال مارمر، والايورتيك فالف سكليروسيس ايضا. طبعا منطقيا يعني يخص الايورتيك، يعني منطقه الايورتيك في ايورتيك سكليروسيس، ايورتيك ستينوسيس، وهذه كلها تسمى سيستوليك مارمر، يعني نسمعها بصوت اوضح وادق في وقت السيستولي. تمام. اما فيما يخص البوليمينيك اريا، البوليمينيك اريا هي نرجع لهذه الصوره، البوليمينري ارتري، هذا راح اختار له لون ثاني، اللون البنفسجي، هذا البوليمينري فالف وهذا البوليمينري artery. تمام. فهو راح يذهب بهالاتجاه والدم بخلاله يسير بهذا الاتجاه، فبالنتيجة هذه منطقة البوليمينري artery فعلا ذاهب بهذا الاتجاه. تمام. فبالتالي الصوت نسمع هنا أوضح. بالنسبة للبوليمينيك اريا راح نسمع systolic ejection murmur اللي هي أساسا pulmonic stenosis للسهولة فعلا، يعني منطقة البوليمينري فبوليمينيك فالف قلنا، فنسمع البوليمينيك stenosis، نسمع atrial septal defect، ونسمع flow murmur أيضا. نرجع للترايكاسبيد اريا، ترايكاسبيد اريا نسمع بيها holosystolic murmur اللي هو tricuspid regurgitation و ventricular septal defect. طبعا الهولوسيستوليك مurmur هذه سهلة الحفظ بما معناه لأنه ما بها عدة أنواع من المرمرز، وإنما هولوسيستوليك murmur تقصد tricuspid ventricular septal defect. ونسمع كذلك منطقة الترايكاسبيد اريا اللي قلنا عنها هنا، tricuspid area هذا منطقة الترايكاسبيد، هذا هو الترايكاسبيد. فبالتالي هيك مسار الدم من خلاله، فبالتالي منطقيا يكون هنا ترايكاسبيد وبهالشكل اتجاه الدم. طيب قلنا انه نسمع ب هولوسيستوليك مارمر، وكذلك نسمع ب دايستوليك مارمر اللي تعني ترايكاسبيد ستينوسيس، ومنطقي ترايكاسبيد ريجرجيتيشن نسمعه في منطقة الترايكاسبيد اريا، وكذلك ترايكاسبيد ستينوسيس نسمعه في منطقة الترايكاسبيد اريا. اما فيما يخص الام اللي هو الميترال اريا اللي هي الابيكس، تمام، راح نسمع بالسيستوليك ميرمر والدايستوليك ميرمر. السيستوليك ميرمر بهذه المنطقة هي عبارة عن الميترال ريجرجيتيشن والميترال فالف برولابس، أما دايستوليك ميرمر فهي ميترال ستينوسيس، وإذا نشوفها منطقيا فهي كلها تعني الميترال ميترال ميترال، بالنتيجة هذا مكان مال الميترال فالف، فإذا نشوفه هو أقرب واحد مبدئيا نحو الأبيكس. تمام. فبالتالي هنا راح نقدر نسمع صوت القلب من صوت المرمرز من خلاله. أما عندنا منطقة ما لها علاقة بالفالز الموجودة، لكن هي left sternal border، يعني إحنا نتخيل إن الاسترنم هذا الاسترنم
عظم الاسترنم هنا، وإلى اللفت منه هذا اليسار وهذا اليمين، فإلى اليسار منه هذه المنطقة اللي هي اللفت سيستوليك بوردر نسمع بها سيستوليك مurmur اللي هي بحالة الهايبرتروفيك كارديو مايوباثي، والدايستوليك murmur اللي هي aortic regurgitation pulmonic regurgitation. تمام. فهذا هو فيما يخص الرسم. أما فيما يخص المانوفرز عندنا عدة أنواع من الفعاليات اللي ممكن يسويها للمريض أو المريض يسويها الإنسان طبيعي يسويها من تلقاء نفسه، وراح تأثر على الفينس ريتيرن. طبعا الستاندينج في حالة الوقوف أو في حالة الفالسالفا مانوفر أو السترين فيز. احنا نعرف أن الفالسالفا مانوفر بها عدة فيزز، يعني أكثر من مرحلة، تمر بأكثر من مرحلة. فالمقصود هنا أن من الفالسالفا مانوفر هي حالة السترين فيز، يعني مثل خلي ألقى لها الصورة، أو بما معناه أنه الإنسان يقلص من حجمه، فبالتالي مثل قريب من جلسة القرفصاء، مثل قريب من حالة أنه دا يضغط على نفسه ويقرب الجذع من الأطراف السفلية، فبالتالي هذه تسمى سترينينج، هو دا يضغط على نفسه ويقلص حجمه بهالشكل أيضا. فهذا اللي هو الفالسالفا السترينينج فيز. طبعا اللي راح يصير بحالة الفالسالفا انه البريلود يقل، اللي وكذلك يقل الليفت فنتريكولار فوليوم. فمنطقيا احنا خلي نجيب هذه الصورة من جديد. اوكي. راح يقل البريلود. اوكي، راح يقل بما معناه كمية الدم الواصلة للقلب، فبالتالي من خلالها راح يقل كمية الدم الذاهبة نحو اللفت فنتريكل أيضا. فيعني بما معناه ده يقلل من كمية الدم التي ستمر بالقلب ككل. فبالتالي المرمرز اللي راح نسمعها بشكل أوضح أو يصعد صوتها بشكل أوضح بحالة الستاندينج وبحالة الفالسالفا السترين فيز هي الميترال فالف برولابس وكذلك الهايبرتروفيك كارديومايوباثي. الميترال فالف برولابس لأنه احنا قلنا قل اللفت فنتريكولار فوليوم بسبب قلة البريلود، بسبب قلة عودة الدم نحو الهارت عموما. فبالتالي الميترال فالف برولابس راح نسمع بشكل أوضح لأنه قل الدم المار خلاله، فنسمع فلوبي أكثر، إنه هو صاير بي برولابس أكثر، لأنه الدم صوت الدم المار خلاله لا يغطي على صوت البرولابس اللي موجود بالفالف أساسا. with earlier وكذلك راح نسمع بالميترال فالف برولابس راح المرمر مالته راح نسمع وياها early mid diastolic click. أتخيل مثل ما قلت إنه الدم المار من خلال الميترال فالف راح يكون أقل، فبالتالي لا يغطي على صوت المرمر ولا يغطي على صوت الميد دايستوليك كليك. وأما فيما يخص الهايبرتروفيك كارديومايوباثي فهي أيضا لنفس السبب، إنه راح يقل حجم الدم الموجود باللفت فنتريكل. يعني منطقيا القلب اللفت فنتريكل بهاي الحالة راح يكون متضخم جدا، فالتجويف مالته راح يقل حجمه، فكمية الدم اللي بيه قليلة، فبالتالي راح أعتقد أنه لا راح تغطي على صوت المرمر المتوقع. أما المرمرز اللي ديكريس اللي تقل ويا هذا المانوفر ما نسمعها بوضوح. موست مرمرز تمام بحالة الفالسالفا بحالة الستاندينج أغلب المرمرات ما نسمعهم خلال الفالسالفا وخلال الستاندينج بحالة طبعا سترين فيز الفالسالفا. ليش بالضبط؟ لأنه الفلو دا يقل. مثلا في حال عندنا فالف ستينوتيك متضيق، فإحنا نحتاج كمية دم أكبر تمر من خلاله حتى نسمع الصوت مالته. وكذلك ريجرجيتنت فالف، إذا عندنا ريجرجيتنت فالف نحتاج إنه كمية دم أكبر تمر خلاله حتى نسمعه. إحنا بهاي الحالة ستاندينج والفالسالفا دا نقلل كمية الفلو اللي تمر خلاله، فبالتالي موست مرمر سواء كانت ستينوتيك أو ريجرجيتنت ما راح نسمعها بوضوح.
عندنا الحالة الأخرى اللي نسويها للمريض اللي هي الباسيف ليج ريز، يعني إحنا نرفع الساق مالته باسيفلي، إحنا مو هو. بهاي الحالة راح نزود البريلود، يعني نزود الدم العائد نحو القلب، يعني بالنتيجة نزود الدم اللي باللفت فنتركل، راح يزداد الدم باللفت فنتركل. وكذلك أختها حالة تشبهها حالة السكواتينج. حالة السكواتينج إحنا قلنا يمكن سابقا إنه هي مثل القرفصاء. أيضا راح تزود البريلود، وأيضا بالإضافة إلى زيادة الليد فنتريكولار فوليوم راح تزود الأفتر لود أيضا. يعني القرفصاء السكواتينج تزود اثنين، مو فقط البريلود وإنما تزود الأفتر لود أيضا، اللي هي المقاومة التي يجب على الليفت فنتريكل أن يدفع ضدها. فكلاهما بهذه الحالة راح يزودون المرمرز اللي أغلبها، يعني أغلب المرمرز بهذه الحالة راح يزداد صوتها. ليش؟ لأنه زودنا كمية الدم، فبالتالي اللي تمر خلال هذه الفالز، فلما زاد هذا الفلو كمية الدم استمرت زادت أو الفلو زاد، فالستينوتيك أو ريجرجيتان فالف راح تبدو تطلع لنا المرمر منه أوضح. أما المرمرز اللي تقل اللي هي الميترال فالفر برولابس والهايبرتروفيك كارديومايوباثي، والسبب قلنا نفسه، إنه هالمرة زودنا الفلو بالباسيف ليج ريز وبالسكواتينج، فزودنا الفلو فزاد اللفت فنتريكولار فوليوم، فبالتالي راح يقل صوت الميترال فالفر برولابس والهايبرتروفيك كارديومايوباثي. واحنا ذا نشوفها منها يعني حرفيا متعاكسات. اوكي، يعني كأنه الموست ميرمرز متعاكسة مع الميترال فالف والهايبرتروفيك كارديومايوباثي. الموست ميرمرز تحتاج فلو عالي خلالها حتى نسمعها، أما الميترال فالف برولابس والهايبرتروفيك كارديومايوباثي تحتاج فلو قليل خلالها حتى نقدر نسمعها. طيب نجي للمانوفرز الأخرى. الهاند جريب. الهاند جريب مثل واحد يعني لازم إيد بإيد يشبك إيد بإيد ويسحب إيديه بشكلين متعاكسين، يعني شلون مصافحة قوية، واحد يصافح إيديه اثنينهم بنفسه. بهذه الحالة اللي راح يصير بالكارديوفاسكولار سيستم إن إحنا نزود الأفتر لود، يعني نزود بما معناه المقاومة التي يجب على القلب أن يدفع ضدها، فبالتالي راح يزداد الريفرس فلو across aortic valve، معناها زيادة الليفت فنتريكولار فوليوم. يعني إحنا بما معناه نمسح هذا. أوكي، هذا ال left ventricle. احنا كنا نحكي عن الهاند جريب، قلنا انه راح تزود الافتر لود، فراح تسوي reverse flow across the aortic valve، فتزود ال left ventricular volume. اللي دا يصير انه عندنا هذا الايورتا، هذا الايورتا تمام. لما نسوي هاند جريب معناها احنا دا نزود الافتر لود، فبالتالي راح يكون صعب على اللفت فنتريكل اللي هو هذا يضغط او يدفع ضد الايورتا اللي بيه هوايه افتر لود، فبالتالي راح يصير ريفيرس بالبلد، هذا الدم راح يرجع بهالاتجاه مو بسهولة، يعني انه الدم يعبر من اللفت فنتريكل نحو الايورتا، لان الايورتا اوريدي ضغطه عالي، قلنا نحن زودنا الافتر لود، فبالتالي بما معناه لما هذا الدم مو بسهولة كله يطلع وجزء كبير من عنده يبقى باللفت فنتريكل، معناها كمية الدم باللفت فنتريكل سوف تزداد، ولما تزداد كمية الدم باللفت فنتريكل اللي المرمرز اغلبها اللي نسمعها راح نقدر نسمعها بشكل أوضح من خلال الهاند جريب، هي most other left sided murmurs، يعني على الأغلب راح تكون ال left sided murmurs اللي هي بجهة ال left side، aortic regurgitation، mitral regurgitation، وكذلك ال VSD اللي هي ventricular septal defect، لأنه احنا هذا كلامنا كله يخص ال left side. أوكي، فأغلب المرمرز اللي موجودة على ال left side ممكن نسمعها بوضوح هنا. تمام، aortic stenosis regurgitation و mitral regurgitation، وكذلك VSD إذا عندنا فتحة هنا بين البطينين، هذه راح يزداد صوتها مع الهاند جريب. أما اللي تقل مع الهاند جريب الأيورتيك ستينوسيس. أوكي،
لأنه احنا نقلل transthoracic valve pressure gradient. هي ترانس ايورتيك مو ترانس ثوراسيك. فليش ما نسمع الايورتيك ستينوسيس بوضوح هنا؟ لانه احنا قلنا الايورتا بحاله الهاند جريب ضغطه عالي، تمام، يعني الافتر لود عالي، وقلنا انه الدم لما راح يرجع بالاتجاه المعاكس مو بسهوله عليه يعبر، راح يؤدي ان اللفت فنتريكل بحد ذاته ايضا يزداد ضغطه او راح يصير عالي بما معناه. فبالتالي عالي بالايورتا بعالي باللفت فنتريكل معناها انه راح يقل فرق الضغط بين الايورتا اللي هو هذا وبين اللفت فنتريكل اللي هو هذا، يعني راح يقل فرق الضغوط بين اللفت فنتريكل وبين الايورتا، فبالتالي ما راح نسمع بوضوح الايورتيك ستينوسيس. اما الهايبرتروفيك كارديومايوباثي فاحنا قلنا انه راح يزداد اللفت فنتريكولار فوليوم، فطبيعي احنا نتوقع انه راح نسمعها هنا بوضوح. اوكي، احنا مو وضوح هنا ديكريس، يعني عندنا هاي ضمن المرمرز اللي ما تنسمع بوضوح. عندنا الايورتيك ستينوزيس ما تنسمع بوضوح بسبب انه ماكو فرق بالضغط على طرفي الايورتيك فالف، ماكو فرق بالضغط هوايه بين اللفت فنتركل وبين الايورتا. وكذلك الهايبرتروفيك كارديومايوباثي بسبب زياده حجم الدم باللفت فنتركل، فايضا لا تسمع بوضوح مع الهاند جريب. اما فيما يخص الانسبيريشن، في حال واحد ياخذ شهيق، عندنا بما معناه قلنا انه الانسبيريشن راح يقلل الانترا ثوراسيك بريشر. اوكي، فلما يقل الانترا ثوراسيك بريشر معناها راح يزيد الفينوس ريتيرن تو ذا رايت هارت، هذه شرحناها مسبقا، وكذلك راح يزداد الفينوس ريتيرن، العفو، راح يزداد الفينوس ريتيرن للرايت هارت عن طريق السوبيريور فينا كافا والانفيريور فينا كافا، ومن ثم راح يقل الفينوس ريتيرن تو ذا ليفت هارت، للجهة اليسرى من القلب، لأنه إحنا نسوي inspiration، فبالتالي الرئتين تمتلئ بالأكسجين فيقلل الفينوس return to the left heart. عموما المرمرز اللي نسمعها بصوت أوضح وتزداد يعني بحالة الانسبيريشن هي most right sided murmurs، يعني أغلب المرمرز الموجودة على الجزء الأيمن من القلب. أما المرمرز اللي تقل مع هذا المانوفر مع الانسبيريشن فهي most left sided murmurs، اللي أغلب المرمرات اللي هي على الجهة اليسرى. وكان الله يحب المحسنين. انتهى.